بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. وإنك لمن المرسلين. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. منهم من كلم الله ورفع بعضهم وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم
والكافرون هم الظالمون. الله لا لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في من ذا الذي يشفع عنده إلا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. ما شاء الله. الله أكبر. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله أكبر. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.